الدينية من العتبتين المقدستين وجه الدين. قال الله الحكيم في كتابه الكريم: ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: لكل شيء وجه، ووجه دينكم الصلوات الخمس. وقال الإمام الصادق عليه السلام: إن لكل شيء زينة، وزينة الإسلام الصلوات الخمس، ولكل شيء ثمن، وثمن الجنة الصلوات الخمس، ولكل شيء سراج، وسراج قلب المؤمن الصلوات الخمس، ولكل شيء ركن، وركن المؤمن الصلوات الخمس، ولكل شيء براءة، وبراءة المؤمن من النار الصلوات الخمس. وقال أبو عبد الله الحسين عليه السلام: الأذان وجه دينكم. وقال الإمام الرضا عليه السلام: إن أفضل الفرائض بعد معرفة الله عز وجل الصلوات الخمس. وقال الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله: لا يزال الشيطان يرعب من بني آدم ما حافظ على الصلوات الخمس، فإذا ضيعهن تجرأ عليه وأوقعه في العظائم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله: حافظوا على الصلوات الخمس. جعلنا الله وإياكم جميعا من المصلين المخلصين، ونسأله القبول، كما نسأله أن ينصر مجاهدينا ويعجل فرج وليه الإمام المهدي المنتظر. أرواحنا لتراب مقدمه الفداء بفضله وبفضل الصلاة على محمد وآل محمد.